الله والصلاة والسلام على أشرف رسول الله وعلى آله وصحبه الفائزين، أما بعد. أيها الإخوة المسلمة وأيها الضيوف الكرام، إننا في هذا الوقت المبارك من يوم الجمعة إن شاء الله تشرفنا كثيرا وتباركنا كثيرا بحضوركم معنا. إن شاء الله نحن فرحون وسعيدون كثيرا بحصول هذه الفرصة الذهبية المباركة المشرفة للاستماع إلى كلماتكم وإلى محاضراتكم، وإننا كلنا إن شاء الله راغبون في العلم وفي حصول الكثير من العلم والمعلومات عن غزة وعن فلسطين وعن قبلتنا الأولى والمسيح حبيبنا صلى الله عليه وسلم. وإننا من جالية الهندية، وقبل أسبوع كانت لدينا مسيرة ضخمة شارك فيها أكثر من 1,000,000 نفر في كندا تضامنا مع الفلسطينيين كوقفة تضامنية وكاحتجاج وكمظاهرة يتضامن مع هذه الفلسطينيين إخواننا الفلسطينيين الذين يعانون شتى من المصائب والبلل من أيدي هذه اليهود والصهاينة أذلهم الله تعالى. وإن شاء الله أنا على ثقة كاملة أن إخواننا بفلسطين هم يؤدون مهامهم بجميع ما في وسعهم، وهم يبذلون قصارى جهدهم لتحرير بيت المقدس من أيدي هذه كما قال واحد خطيبنا في يوم الجمعة الماضية في خطبته، من هذه أحفاد القردة والخنازير، من أيدي هذه أحفاد القردة والخنازير. إن شاء الله إخواننا في فلسطين سوف يطلقها وسوف يهدرها من أيديهم إن شاء الله. وفقهم الله تعالى وسدد الله تعالى رميهم إن شاء الله تعالى. وفي هذه الآونة أنتهز هذه الفرصة لترحيب ضيوفنا الكرام الدكتور الأستاذ داود خلف حفظه الله تعالى، عضو لجنة القدس بالاتحاد العالمي لعلماء المسلمين، وضيفنا الكريم الدكتور سمير سعيد نائب رئيس لجنة القدس في الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين. إن شاء الله تشرفنا كثيرا بحضوركم، وأرحب بكم جميعا إلى هذه الجلسة، وإن شاء الله سوف نستمع إلى كلماتهم، فليتفضلوا مشكورا إن شاء الله. السلام عليكم. لماذا جلس هناك؟ عشان ظهره شوية ظهر. لا هو عشان ظهره. سلامات. اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بصيرا. حياكم الله اخواننا. بارك الله فيكم. أنا مكثت هنا تقريبا 20 عاما، وكنت مقابلكم هنا يعني ضربة حصى، لكن لم أكن أعرف أن هناك يعني مكان يشع منه النور من كيرلا إلى هنا. وذهبت إلى كيرلا وجميل، منطقة جميلة وأهلها جيدون إن شاء الله. أنا أستغفر الله من كلمة العبد الفقير. نتعلم منكم. نحن اليوم لم نأتي لنتحدث عن فلسطين، أتينا لنتحدث عن عدو فلسطين والإنسانية. أمر مهم. الأمة العربية والإسلامية مضى عليها قرون تتحدث عن نفسها، وإذا كنت أنت في صراع ونحن في صراع دائم منذ خلق الله الإنسانية سيدنا آدم عليه السلام، وبعدها جاء قابيل وهابيل وبدأ الصراع، وحتى مع سيدنا آدم الصراع مع الشيطان والإغراء، الصراع بين الحق والباطل، بين الطاعة والمعصية من سيدنا آدم، وكيف إغواء الشيطان. وقابيل وهابيل تستغرب أن في القرآن الكريم ربط هذا الفساد والصراع لما قال فبعث الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه، قال يا ويلتى عجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخيه فأصبح من النادمين.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس به. ربط ما بين الأول إفساد في الأرض وما بين هؤلاء المفسدين في الأرض منذ الأزل، منذ بداية الخليقة. تذكر هذا الكلام أن هؤلاء مفسدون في الأرض، وبالتالي لما قال وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا، هم إذا كان معنى الأرض الكرة الأرضية فهم قال وإن عدتم عدنا، وبالتالي هناك معنيان للأمر، أن تكون الأرض المباركة. على فكرة الأرض المباركة ليست ضرورة فلسطين، لازم تعرفوا هذه المسألة، سجل عندك يعني. أو تكون الأرض الكرة الأرضية، إن كانت الكرة الأرضية فهي وإن عدتم عدنا، وإن كان فلسطين أو الأرض المباركة ليس يعني لأنه إحنا روايتنا تختلف من الرواية الأخرى، لأنه هم مخترقين ذهننا، مخترقين فكرنا. لما نتكلم عن الصراع معهم نقول رأسا فلسطين، لا ليس بالضرورة. كانت الإفسادة الثانية، إذا كان الربط بالأرض المباركة كانت الإفسادة الثانية، وإذا كان بالكرة الأرضية هو تكرار الإفساد. فهم أصلا قائمون على الإفساد منذ الخليقة حتى الآن. إذا كان هكذا الأمر يجب علينا أن نعطي 50% من مكون الصراع اللي هو الشيطان وأتباعه اللي هم أولاد القردة والخنازير كمان، ورد في النصوص المباركة، نصوص ذكر الله. إذا لابد أن نعطيهم 50% من اهتمامنا. نحن لا نعطي 50% من اهتمامنا. نحن لا نهتم بمعرفة الآخر، أمر مهم جدا. هنا جئنا اليوم حتى نتكلم ببساطة عن الآخر. لا أريد أن أقول لكم يعني بيت المقدس وكذا، أنتم إن شاء الله هناك أناس كثيرون يتحدثون بالأمر، لكن أنا جئت أقول لكم من اعتدى على بيت المقدس، من هو الذي اعتدى على بيت المقدس. لا أدري كيف أين هنا كلام. تمام؟ جئت أن أتحدث عن من اغتصب بيت المقدس واغتصب الأمة العربية والإسلامية. عرفتي؟ من ينسق في الهند لتدمير المسلمين والاعتداء على المسلمين، من ينسق لتدمير المسلمين في تركستان الشرقية، من ينسق في فلسطين من لتدميرهم، من ينسق. وبالتالي الأخ الذي تكلم حضرتك، من اللي تكلم هنا قبلي؟ جزاك الله خير. قال يعني إخواننا في فلسطين يحررون بيت المقدس. أول فكرة يجب أن نلغيها لأن الأمة الإسلامية تحرر بيت المقدس وليس الفلسطينيين. إذا كان الفلسطينيون هم يحرروا بيت المقدس فاعرفوا أن فلسطين خلاص يعني عليها السلام، ما راح ينحل، لأنه فلسطين هي رأس الحربة، هي مقدمة الجند، جند الله. لكن جند الله في فلسطين لا يحررون بيت المقدس، لا يحررون. اللي يحررها أنتم والمسلمين في العالم كله. تمام؟ كان المسلمون في الجبهات، وكان من كان خلفهم؟ كان المسلمون في المدينة يبعثون لهم الجند، وكانوا يأتوا جند الله من كل مكان. اللي فتح الهند مسلمون من العالم كله، يعني ليس يعني أنا نسيت، يعني كان رؤية قصة أمامي أنا أن في هناك في عام 1930 الحج أمين الحسيني، وهو من علماء فلسطين وقادتها في الثلاثينات، قاد ثورة الثلاثينات 36، دعا لمؤتمر في لندن، وكان هناك عالم هندي كذا محمد رشيد أو كذا، لا نسيت اسمه، هندي. وهذا الرجل جاء وحضر هناك وقال أنا أتحدث عن فلسطين وعن العمل لها منذ ما ربنا سبحانه وتعالى أعطاه يعني العلم، وقال أود أن شاء الله أن أموت في فلسطين. بعد نهاية المؤتمر توفي، وأخذوا جثمانه ودفنوه في فلسطين في القدس، وما زال هناك حول الأقصى. معروف ما اسمه؟ ذكروني باسمه. محمد علي جوهر. محمد علي جوهر. نعم جوهر. إيه. صحيح. يعني تذكروا محمد علي جوهر، هذا رمز للربط بين هنا وهناك. جئنا نفكك عدونا. من لا يعرف عدوه يقول سيدنا عمر قبل ذلك ولتستبين سبيل المجرمين، حتى نعرف سبيل المجرمين.
سيدنا عمر يقول سينقض عرى الإسلام عروة عروة من نشأ في الإسلام ولم يعرف الجاهلية. يجب أن تعرف الجاهلية، وقمة الجاهلية هؤلاء المجرمون أعداء الله، لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا. بس إياك أن تنسى هذه الآية، إياك ثم إياك ثم إياك. والعداوة هنا عبر التاريخ من سيدنا آدم إلى الآن، من قابيل وهابيل وجود. لا نريد أن نطيل، جئنا نفكك الصهيونية. لماذا؟ إذا لابد لنا أن نهتم بالعدو الآخر. 50% لابد أن نهتم. المسلمون لا يهتمون، كثير قليل جدا. لابد أن نرجع. ليش لازم نهتم؟ هناك أكثر من مبرر. هؤلاء يمثلون خطر علينا، خطر على الإنسانية. ابحثوا عن تفكيك العالم العربي والإسلامي، عندهم مؤامرات، موجود هناك دراسات يتكلمون فيها عن تفكيك العالم، تفتيت العالم الإسلامي. وابحث عن الأيدي الخفية. فهناك دراسة لشخص اسمه محمد سيف الدولة يتكلم فيها، وثيقة موجودة عندنا، تفتيت العالم الإسلامي. هل كلكم، أنا نسيت، هل كلكم تعرفوا العربي؟ كلكم؟ أنا كنت أريد أن أطمئن، نسيت أتبعك يعني. أنا نسيت. آسف. ثم قبل أن أنا أريد دقيقتين أعرف تخصصاتكم. كلكم شريعة ولا في هناك غير شريعة؟ لغة عربية. كلكم. لأنه أمس كان هناك ناس آخرين. أول أمس كان هناك ماذا؟ كان هناك مهندسين أو كذا. لا يوجد بينكم مهندسين؟ شيخ، أنا أريد أن أسمع بينكم كل التخصصات. أمانة في أرقابكم، في رقابكم، أن لا، الشريعة جيد ما في مشكلة، لكن نريد المؤرخ ونريد الجغرافي ونريد المهندس ونريد الطبيب، لكن ليس تخصص واحد. انتشروا. أنا أعرف أنكم تحتاجون الشريعة وتحتاجون هناك شيء، لكن المؤرخ والطبيب والمهندس كلها نحن نريدها، حتى يكون عندنا القدرة في كل شيء إن شاء الله. الكمبيوتر، المؤرخ، لكن أنتم عندكم مهمة جدا، مقارنة الأديان. نريد من كم واحد منكم متخصص باليهودية؟ ولا واحد. ولا واحد. بينما اليهود عندهم جامعة إسلامية تخرج الجواسيس. أنا السنة القادمة إذا جئت والتقيت بكم مرة أخرى، إن شاء الله نريد كم واحد يدرس اليهودية، حتى تعرف كيف تنقض كلامهم من دينهم. فأتمنى عليكم أن يكونوا متخصصين. هذه أول طلب، أول تجربة. ماشي؟ أنا بتابع ترى حتى لو عن تليفون. ماشي؟ إذا أول شيء الخطر، هم يمثلوا خطر علينا وعلى العالم الإسلامي. لا تقول أنا بعيد عن الجبهة، لا تقول أنا بعيد عن إفساد العدو، لا تقول هذا الكلام. يأتيكم هؤلاء لا تعرفوا. أنا أقول لكم ملاحظة لما ذهبت إلى كيرلا. تعرفوا ما هي الدعاية الوحيدة التي وجدتها وأنا ذاهب إلى كيرلا؟ الدعاية في الطريق شركة طيران اليهودية، شركة العال. تفهموا؟ طيران اسمه العال، طيران اليهودي، طيران إلى فلسطين. شركة طيران العال، لا أنساها. هذا الكلام قبل 25 سنة. هذا يعني على أنهم واصلون إلى هناك، يصلون، يفكرون، يأتون. واضح؟ فأنت يجب أن تعرف هذا الكلام. إذن السبب الثاني أن هم يصنعون تضليلا. ماذا التضليل؟ تشويش، إخفاء، كذب، خداع. يخفوا أعمالهم، لا يظلونها أبدا. يريك من طرف اللسان حلاوة ويروغ روغ الثعلب. فانتظر، دربا. هما يضللون. كيف؟ لا يجعلك تفهم ما الفرق بين الصهيونية واليهودية، لا يجعلك تعرف. لو سألت أحدكم، لا أنا لا أستغرب طبعا، لأنكم أنتم يعني
يعني بعيدين قليلا عن خط المواجهة، يجب أن تكونوا في خط المواجهة. لكن لو سألت العرب الجانب السياسي. مفكرين عرب لا يعرف. من سمع بكم إدوارد سعيد؟ تعرفوا إدوارد سعيد؟ تعرفوا؟ كم واحد فيكم يعرف إدوارد سعيد؟ جميل، رائع أن واحد يعرف إدوارد سعيد. هو مفكر فلسطيني مسيحي نصراني، لكنه رجل مفكر صاحب فيلسوف. يقول أنا أجد صعوبة بإني أفهم الصهيونية. إدوارد سعيد يعني لايك، يعني مثل علمائنا، يعني من علماء المفكرين العرب موجودين. مستشرق، يسموه مستشرق مع انه هو فلسطيني. يعني فلسطيني لا يفهم الصهيونيه بالطريقه الصحيحه. لماذا؟ يقول لان هناك تضليل، هناك اخفاء، هناك يعني نوع من انواع الرقابه الشامله على ان لا تظهر الامور للاخرين. ما العلاقه بين الصهيونيه واليهوديه؟ واضح؟ اثنين، الأهمية. العلماء وليس العلماء، الأمة كلها. هذه مبرر أساسي لابد أن نعرف عدوك. تعرف عدوك إذا ما تعرف عدوك، وأن تشارك أنت في إدارة الصراع وإدارة المعركة مع هؤلاء بالكلمة، بالجهد، بالمال، بكل شيء. العلماء، تعرفوا العز الدين بن عبد السلام؟ من يعرف العز الدين بن عبد السلام؟ سلطان العلماء. كيف لا تعرفون؟ هذا الرجل يسمى بائع الأمراء. بائع الأمراء يعني هذا أفتى ببيع المماليك. المماليك يعني بدون مؤاخذة، لما نكون احنا الآن مثلا أنت هنا ونقول احنا الملك الفلاني يجب أن نبيعه بيع العبيد حتى نأخذ فلوسه ونروح نعمل هذا الجهاد. لاحظوا؟ ممكن؟ كم واحد ممكن يتكلم هذا الكلام؟ ما موجود. تفهموا؟ فاهمون الكلام؟ أفتى ببيع الأمراء المماليك لما قالوا إحنا نريد نعمل ضريبة على الناس. قال لا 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 لا, لا. أنتم مماليك، أنتم مملوكين للدولة. بيعوا نفسكم بسوق النخاسة بالعبيد وخذوا الأموال، وإذا كان هناك حاجة لأموال أخرى نعم تفرضون ضريبة على أو يعني مكوس على الناس. وباعهم، باع المماليك، حرروا أنفسهم من العبودية. قال أنتم عبيد، أنتم ملك للدولة. نريد علماء هكذا، نريد علماء يعني بالفعل على قدر التحدي. ومنكم الخير الكثير إن شاء الله. أبو الحسن الندوي معروف، يعني لا أحد يتكلم، ويعني كان من رواد الدعوة الإسلامية المعاصرة، وعرف كيف يتكلم. ماذا خسر العالم من الهجرة المسلمين؟ هكذا نريد. إذن الأهمية هكذا. الأخرى الوعي. يجب أن نعرف الوعي بالآخر. وقد شرحنا هذا الكلام. لابد لنا أن نعرف بالمشروع اليهودي. المشروع اليهودي ليس فقط في فلسطين. فلسطين وأمريكا والهند وأوروبا وروسيا والعالم الإسلامي وكل مكان. هؤلاء يعملون بمنظومة واحدة، لا يعملون هكذا. أنا لا أعرف، أنا أتكلم. تفهمون الكلام؟ إذا أنتم لا تفهمون، إذا صار الكلام مش واضح ارفع إيدك هكذا، ارفع كرت أحمر، ما عندي مشكلة. تمام؟ وأنا أكره الورقة البيضاء. تعرف الورقة البيضاء؟ الورقة البيضاء هكذا أنا أكرهها. أحب الورقة السوداء. لماذا؟ أكره الورقة البيضاء، أكرهها. لا أحب الورقة البيضاء. فإذا كان، أما اللي ما عندوش قدامه ورقة، هذا يعني يحتاج إلى محاسبة، يحتاج نفتح دفتر تحقيق فيها. أريدك أن تسجل ولو سؤال. أنا أريد أسأل أسئلة. كلما زادت الأسئلة كلما أيقنت أنكم على علم وعلى دراية فيما أنا أطرح من كلام. تمام؟ فانتبه. تمام؟ أنا أسأل بعد كمان شوية أسأل. آخر شيء، هناك في فرصة لأن تشارك بالطاعة. أنا أريد أن أشارك بالطاعة في الجهاد في سبيل الله. طب وأنت لا تريد؟ أنت لا تريد؟ أريد. لا بد هناك فرصة. هذه الأزمة في فلسطين وهذه المعركة تعطيك فرصة للطاعة، طاعة لله سبحانه وتعالى. الجهاد في سبيل الله ذروة سلام الإسلام.
هناك فرصة لابد لي أن أشارك. واضح إخواننا؟ أي يعني هذه فرصة إن ما حد يعني كان يقال عن بعض الصحابة يقول يعني الفرس جاهز والسيف عنده ما وإذا سمع هيعة ظن أنه ينادى عليه، يعني يقول أنا يا خير الله الكبير يلا السيف والرمح والبيداء وتعرفني ها والقلم والقرطاس والقلم، هو جاهز. فنريد أن نكون جاهزون إن شاء الله، جاهزون. والشخص يؤجر على نيته ثم عمله، نية واحدة. إذا نويت أنك إذا فتح باب الجهاد تكون جاهز لك أجر المجاهد. واضح؟ رضي الله عنكم. إذا تكلمت خارج السرب أعرفوا ها؟ يعني أوقفني قل لي أنت تغرد خارج السرب، لا تغرد خارج السرب شيخ. لماذا؟ يعني لازم نسمع كلام غير عادي، غير تقليدي، صح؟ صح؟ شوف لماذا نحن شوف ما هو يعني الهدف من الكلام؟ نحتاج إلى رؤية، تعرفوا فيجن؟ رؤية؟ ها؟ ماذا نريد احنا؟ نقول نحن نعمل رواية، تعرفوا الرواية؟ ما معنى الرواية؟ السردية، يعني السردية التي نتكلم فيها عن الصراع مع هذا المشروع مع الأسف قريبة من الكلام اللي يريد عدونا نسرده. يعني هو يريد ما يعني يريد لنا أن نتحدث أن اليهود وفلسطين وكذا. اليهود لم يعني في فلسطين مكوثهم، حتى أنا هذا مشكوك فيه حتى في القرآن الكريم يا جماعة. حتى أنا أذكركم آية واحدة فقط ألفت نظركم إنه ليس بالضرورة الحديث عن هؤلاء أنه يكون مرتبط بفلسطين. يعني هم ليسوا بالضرورة أن يكون كينونتهم كانت في فلسطين. في هناك آية تجذبكم أن تفكروا بهذا المجال. كيف؟ قرأ أخونا في الإسراء، لكن صحيح سورة الإسراء والبني إسرائيل، لكنه الأرض المقدسة يعني هم ليس بالضرورة يكونوا في فلسطين. هم قولوا على بسم الله الرحمن الرحيم ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره. معناها سيدنا سليمان أين كان؟ اقرأ الآية ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها. ما قال فلسطين، هذه واحدة. لكن هل كان هو في الأرض المباركة أم خارج الأرض المباركة؟ ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها، يعني كان عنده سلطة تحمله أو يعني وسيلة تحمله إلى الأرض المباركة، لم يكن هو بالأرض المباركة. واضح؟ إذا معناها ما يقال على أن كان سيدنا سليمان في فلسطين موقع أمر ليس جزميا، أمر ليس حسميا، أمر ليس من المحكمات بالأمور. واضح؟ أريدك تحفظها هذه الآية، خليها في مخك هنا تزرعها زرع. وهناك آيات أخرى ثانية. أعوذ بالله يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين وما يعلمان اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين. وفي آية قراءة على الملكين ببابل هاروت وماروت. أين بابل؟ العراق، لم يكن في فلسطين. إذا قضية رواية فلسطين هاي قضية فلسطين يزرعوها في ذهننا بعض العلماء المفسرين جزء من الإسرائيليات، والله أعلم. أنا لست عالم لكن قرأنا قليلا في هذا الأمر يعني وحاولنا ندرس في التفسير. لكن انتبه أنا لا أجزم، بس سألنا بعض العلماء قلنا لهم أين كان سيدنا سليمان؟ قال لم يكن في فلسطين. أين؟ قالوا يمكن يكون في تدمر، وفي آية في العراق في بابل. إذا الرواية نريد أن نعرف الرواية الحقيقية ونرفع شعار ما هي روايتنا رؤيتنا. إذا عندك أنت رواية أنت تعرف الأحداث، تسلسل الأحداث ماذا؟ تستطيع أن ترسم خطتك، تستطيع أن ترسم رؤيتك، تستطيع أن ترسم هدفك. واضح الكلام؟ هذا أهم شيء في الموضوع، هذا الهدف الأساسي.
هل عندكم سؤال في هذا الآن جانب؟ واضح؟ طيب إذا روايتنا ماذا؟ روايتنا ماذا؟ يا جماعة إيش هذا؟ رؤيتنا. واضح الكلام؟ سجلتها عندك في الورقة؟ خربشت على الورقة؟ لا ولا واحد. ما استفدنا. أنا أكره الورقة البيضاء. زين. شعار. الله يفتح عليكم. زادكم الله فهما. ماذا نعمل؟ رسالتنا ها؟ ماشي؟ يكون لدينا وعي مشترك. نشترك بصياغة الوعي. مهمتنا أن نشترك بصياغة الوعي، نتبادل الوعي. عندك معلومة تعطيني، أعطيك معلومة أنت كذلك. نشترك بصياغة الوعي. ممكن استفسار بسيط لو سمحتم يعني أنا أشوف الأسئلة السريعة لا بأس، لكن أنا أريد أن أستمر حتى لماذا؟ بس سمع لك سؤال، تفضل. يعني قلتم يعني سيدنا سليمان عليه السلام كان خارج بلاد القدس، فمعناته يعني التاريخ اليهودي يعني هم يبدأون الكلام انهم يستحقون تاريخيا الأرض المقدس، فمعناته يعني لا يستحقون، مش يستحقون، لا يستحقون، لأنه الرواية إن هم كانوا هناك ليست بالضرورة، ليست قطعية. هم يقولون نحن هنا، لكن هو هذا الكلام غير صحيح. ليست قطعية. أنا أقول لك هذه مؤشرات نقرأها بالقرآن الكريم، لكن أنا مهمتي أن أروي الرواية، أن أنقض الرواية. تعرف أنقض الرواية من كتبهم. أنا أحببت أن أشير لكم ببعض الآيات القرآنية. هذا موضوع آخر، محاضرة ثانية. هذا أقوله للمسلمين حتى لا يكون لي إنه اليهود كانوا في فلسطين وكذا وكذا وكذا. أقول لك على رسلك انتظر شوي قليلا. هذا أمر ليس محسوم، ليست آية محكمة مثل يعني عدد ركعات الصلاة ولا أو يعني عدد صيام رمضان أو الأشياء الأخرى الثانية أو شو يسموها يعني الأحكام اللي فيها نصوص في الحج أو ما شابه ذلك. تمام؟ هذه كلام فيها متشابهات، فيها تفسير، فيها تأويل، فيها مؤشرات، فيها قرائن. واضح؟ أجبت على سؤال؟ إذا معناها ما هو هدفنا؟ أن نصيغ وعي وشراكة استراتيجية، وعي مشترك، وعي متبادل، وليس وعي جزئي، وعي بعيد المدى، استراتيجي، وعي بعيد المدى. واضح؟ لمواجهة هؤلاء. لا يمكن لنا أن نواجه عدو بدون ما نعرف عدونا، بدون ما نعرفه، بدون ما نشترك بالوعي. واضح؟ أنا هذا السؤال، هل فيكم أحد يعرف ما معنى الصهيونية؟ الجانب السياسي، واحد تفضل. الجانب السياسي لليهودية. أي تعريف؟ جيد وخطأ يعني جيد انه هو يعني فسر شيء جيد، عنده يعني فكره، لكن خطأ لانه هي انا لا الومه. هذا لا تاخذ الكلام. لماذا؟ تعرف لماذا؟ لأن العرب يقولون هكذا، الفلسطينيين يقولون هكذا، فليس غريبا أن تقول أنت هكذا. الغريب أني أنا أقول لكم أن هي ليست حركة سياسية، هي ليست سياسة. يريد لنا العدو أن نقول أنها حركة سياسية، لا يريد لنا أن نكتشف الحقيقة، حتى لا نفرض نحن، حتى لا تشارك أنت بالصراع، لأنه يكون حركة سياسية. معناها من يواجهها؟ يواجهها السياسيين الموجودين في فلسطين وحول فلسطين. لكن لما نقول حركة دينية، إذا أثبتنا أنها حركة دينية تشترك أنت والمسلمين في العالم كله، هو لا يريد هذا الكلام، فيقول هي حركة سياسية. واضح؟ هنا مربط الفرس، هنا السر بالموضوع. فهنا مفهوم الصهيونية هذا سنتكلم به الآن، وهو نقطة الانطلاق. هنا مقاربة. ما معنى مقاربة؟ بمعنى يعني محاولة أن نتكلم في هذا الأمر. ماشي؟ وتشمل ماشي؟
اليهودية والصهيونية المشيحانية، في هناك بعض المفاهيم يجب أن نفهمها. المشيحانية، من سمع بالمشيح؟ ها؟ ها؟ على الصوت. مشيح، تعرف هذا المسيح؟ مشيحانية. المسيح أو عند الآخرين يقول المسيح، لكن اليهود يقول المشيح. اليهود يقول المشيح. وهذا التعبير ليس أي واحد يتعامل معه، لكن هم يقولوا مشيح. ومشيح عند النصارى وعند اليهود وعند بعض المتأسلمين من الروافض وما شابه ذلك يعني يسموه هناك المهدي أو الإمام الغائب اللي دخل السرداب وما طلع منه. عرفت؟ على فكرة نفس الفلسفة. المشيحانية عندهم رمز شخص المشيح هو من يعني مسح يقال انه مسح جبهته بالزيت المقدس هذا مشيح، وبالتالي يمكن ان يكون اي شخص وممكن ان حتى كيان. وبالتالي بعض الشخصيات التي دعمت الوجود اليهودي او دعمت المشروع اليهودي يسموه مسيح، مثل كورش الفارسي يسموه المشيح كمان، ماشي؟ او من اخترع لنفسه قال انا المشيح وانا اريد ان. فكره المشيح عند اليهود على انهم ينتظرون قدوم شخص يجعلهم يسيطروا على العالم، يحكموا العالم، ويقولوا انهم بافترائهم بروايتهم انهم يريدوا ان يرجعوا الى فلسطين. هكذا يقول. هذه اسمها النظريه المشيحانيه، نظريه المشيح. هذه فيها فلسفه اسمها تأجيل، ننتظر، لا نستخدم العنف، لا نستخدم القوة، لا نجتمع حتى يأتي المشيح. مثل أولئك نفس الشيء، نفس الفلسفة. قبل ننتظر بين ما يأتي الإمام والمهدي، ماشي؟ إذا هؤلاء نفس الكلام في نهاية الزمان، ماشي؟ ليقيم دولتهم العالمية. هذا مصطلح. حتى نفهم الصهيونية لابد أن نتكلم، نفهم بعض المصطلحات. العلمانية، ما معنى العلمانية؟ من يفهم؟ من يقول لي ما معنى العلمانية؟ الإخوة اللي في الخلف، ما معنى العلمانية؟ حد يسمع يعرف؟ ما غريب يا جماعة، حرام عليكم. تعرفوا؟ شو العلمانية؟ ليس لها علاقة بالديمقراطية. الشيوعية مثلا موجودة عندنا، بهذا كل الناس يعرفون. علمانية، ما معنى العلمانية؟ يا واحد يقول لي ما معنى العلمانية؟ اللادينيين. أي تمام. يعني العلمانية يقول أحدهم في كتاب اليهودي، واحد يهودي يقول العلمانية إذا قلت لي ما دينك أقول لك ما معنى العلمانية. كتاب اسمه تفكيك الصهيونية، في بحث فيه اسمه واحد كاتب ثاني اسمه جوديت باتلر، تقول معنى العلمانية قل لي ما دينك أقول لك ما معنى العلمانية. يعني أنت حسب دينك يعني أقول لك ما معنى العلمانية. إذا قلت لي أنك مسيحي وطبعا مسلم معه أقول لك أن العلمانية ما لقيصر لقيصر وما لله لله. يعني افصل الدين عن الدولة. طب ما هو دولنا العربية والإسلامية شو تساوي قاعدة؟ ماذا تعمل؟ تفصل الدين عن الدولة. يعني تلبية لرغبة هؤلاء أولاد القردة والخنازير، صح؟ يعني بنفذ الأوامر، صح؟ لكن تقول هذه إذا قلت لي أنك يهوديا أقول لك أن العلمانية تعني اليهودية. لاحظ الفرق؟ إذا كنت من أعدائهم ابعد الدين عنك، ابعد عن الدين، خلي الدين شخصي. أنت لا تهتم بقضايا المسلمين، لا تهتم بقضايا الآخرين، الذين أنت يجب مسؤول أنك أنت توضح لهم الحقيقة، تدافع عن حقوق الإنسان، تدافع عن حقوق المسلمين. لكن إذا كنت يهوديا لا، أنت لازم تدافع عن اليهودية. لاحظوا الفرق بينهما؟ واضح؟ هذا الكلام لا أحد يتحدث به، لا أحد يظهره. لابد لنا أن نعرف هذا الكلام، ماشي؟ العلمانية بالنسبة لليهود تعني اليهودية، هذا يقول هكذا. وبالتالي تروا العلمانيين في الكيان في فلسطين هم يدعمون اليهود، يدعمون الآخرين، لا يعادوهم. احنا العلمانيين عندنا في العالم العربي إما شيوعي يقتل ويذبح ويفسد وهكذا، والعلمانيين عندنا يخدمون المشاريع اليهودية بامتياز.
ماشي؟ القومية، ها؟ القومية اليهودية، الإيمان بأن اليهودية تعني عرق خاص بهم. كيف؟ هل هذا صحيح؟ اليهود ها؟ خلينا نتكلم بشغلة مهمة، نبدأ لأنكم قضية دينية، نبدأ لكم. يعني سيدنا موسى جاء لمن؟ بني إسرائيل. غلط طبعا. غلط. خطأ. فرعون. سيدنا قال ما ربنا لما قال سيدنا موسى قال ما قال اذهبا إلى بني إسرائيل. صح؟ اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. طيب هذه واحدة. أشوف لاحظ كيف أنتم مفهومنا، كيف إحنا الآن ببساطة نجاوب أجوبة. ها؟ فكر. ذهب إلى فرعون. ماشي؟ من أول من آمن بسيدنا موسى؟ قوم. طبعا غلط. مش خطأ لأنك يعني أنا لا أستغرب بس أقول لك يعني القرآن يقول شو بيقول؟ من أول من آمن بسيدنا موسى؟ السحرة يا جماعة، السحرة خروا ساجدين قالوا آمنا برب موسى وهارون. إذن السحرة من قوم موسى أم من قوم هارون؟ من قوم فرعون. إذن أول من آمن مين؟ قوم فرعون. ليش؟ مشان أقول إنه هذه ليست قومية، ما في يهودية قومية. هذه واحدة. ثانيا فتى فرعون من قوم فرعون اللي جاء يحذر سيدنا موسى قال له اذهب فإن القوم يأتمرون بك ليقتلوك. طيب في آية ثانية تقول وما آمن لموسى إلا ذرية من قومه، يعني جيل مجموعة على خوف من فرعون وملئهم. ملأ قوم موسى يعني كانوا يقفوا في منع الناس أن تؤمن بسيدنا موسى حتى من قوم موسى. إذا آمنوا أول من آمن من أولئك من المصريين قوم فرعون، وآمن قلة من بني إسرائيل به، وكانوا يمنعون الناس أن يؤمنوا به. إذا معناها كان اللي خرجوا مع سيدنا موسى كانوا مزيج من الناس. صح؟ تمام؟ واضح؟ هذا الكلام مش موجود. الواقع بيقول شوف لاحظ فلاشة من أفريقيا، بولندا، رومانيا، أمريكا، كلهم هؤلاء أعراق مختلفة، ليس عرقا واحدا، ليس عرقا واحدا يا جماعة. تمام؟ أنا سأعطيكم دراسة كيف هؤلاء يحاولون يخترعون العلاقة بين الأعراق المختلفة ويربطوها بداخل فلسطين قديم. كذابون دجالون. واضح؟ عندي دراسة أعطيكم، دراسة ليس من عندي، دراسة مكتوبة في موقع إلهم لهؤلاء. واضح؟ هذه مهمة، هذه معاني مهمة يا جماعة. تمام؟ هناك عدة مفاهيم، خلينا نختصر، ما بدي أطول. في هناك مفهوم يساري، مفهوم شيوعي، مفهوم عربي، مفهوم يهودي للصهيونية، وفي مقاربة واقعية، يعني مفهوم نحاول أن نصنعه. ماشي؟ خلينا نشوف إيش بقول المفهوم الشيوعي. بقول إنه هي أيديولوجيا ومنظومة تشعب من منظمات وممارسة سياسية للبرجوازي. يعني بحاول الشيوعي يفهمنا إنه شو اسمه الصهيونية إيش؟ حركة سياسية استعمارية، أغنياء وفقراء بينهم، برجوازية، كلام صفحتي، هيك صف كلام، يعني كلام افتراء غير صحيح. ماشي؟ كلام غير صحيح. اندمجت بالاوساط الاحتكاريه، يعني بمعنى الناس اللي عندهم اموال وكذا وهالشكل الاثرياء في الولايات المتحده والدول البريه. هذا كله مغالطه، والمحتوى الرئيسي للصهيونيه هو الشوفينيه، النزاعه الى الحرب والعداله الشيوعيه. كله كذب، كلها كذب. اولا هي ليست حركه سياسيه، ثانيا لم تنشا في الولايات المتحده، ثالثا ليست عدوه للصهيوني، ليست عدوه للشيوعيه، ونشأت بين الفقراء والأغنياء وكلهم. ليس الأمر هكذا. كذب، كله كذب. سنكتشف الآن، سنقول لكم هذا كله كذب، لأن نشأت أين؟
الصهيونية نشأت وين؟ من يعرف أين نشأت؟ نشأت في الاتحاد السوفيتي، نشأت في روسيا القيصرية. كان هناك ومن سنة 1870 و80 هناك بدأ التفكير، أسسوا منظمة اسمها منظمة أحباء صهيون. ثم بعد ذلك المفكرين ليوبنسكا وهام عندهم الحاخامات هذول هم الذين بدأوا يفكروا في هؤلاء. ماشي؟ وليس بالولايات المتحدة، الولايات المتحدة دخلت على الخط متى؟ في 1940 1900 وكذا بعد الحرب العالمية. لاحظوا؟ لكن الذي أنشأ هذه الاتحاد السوفيتي وروسيا القيصرية. هناك نشأت أوروبا الشرقية، هناك نشأت. هذا كذب. مفهوم العربي لاحظوا؟ يعني هذا موجود الكتب، موجودة الكتب والكتاب والمعلومات كلها موجودة. المفهوم العربي تعرف الصهيونية بأنها حركة سياسية علمانية عنصرية يهودية تسعى من خلال التوسع الإقليمي إلى السيطرة على منطقة المشرق فيما بين النيل والفرات. كذب. هذه شهادة رسالة دكتوراه، هذا كلام غير صحيح يا جماعة. هذا العربي يقول رسالة دكتوراه يقول هذا الكلام. دكتوراه. أولا هي ليست حركة سياسية، ثم ليست علمانية، ثم أنها يهودية، وفي نصرانية، في نصارى معهم يدعمون. تهودوا، نصارى تهودوا. وليس السيطرة على منطقة المشرق الإسلامي من النيل الفرات. هذا كلام قمة الجهل. هم يريدون أن يسيطروا على العالم كله وليست فقط النيل والفرات. عرفت؟ لأن هم أصلا يعني يعرفون يعني ما أهدافهم، يزرعون أهدافهم الماسونية وغيرها وما شابه ذلك. عرفت كيف؟ معروف. ماشي؟ إذا هذا الكلام غير. لماذا؟ هلا الآن سنقول لكم لماذا هذا الكلام، لكن كان يجب أن أعرض لكم مفهوم ماذا؟ مفهوم المسيحي أنها الحركة الصهيونية ممكن أن تفهم أول حركة يهودية مسيحانية. هذا شبكاي زائفي 1622 يعني بيعتبرها أنها هي حركة إنقاذ لليهود. يعني أن تعتبر هي حركة مسيحانية، حركة تؤمن بالمسيح. هذا الصليبيين يقولوا هكذا، مش ليس أنا. في كتاب اسمه سؤال صهيون جاكولين روز تعمل لإنقاذ اليهود والمسيحيين البروتستانت والمسيح المنتظر. يعني فكرة المسيحانية موجودة زرعوها اليهود عند المسيحيين، إنه المنقذ لكم ومنقذ لنا من هو المسيح. إذا هؤلاء هكذا. مفهوم النخبة العربية، العرب يعني المفكرين العرب كانوا يعتبروها حركة سياسية في العصر الحديث تطالب بإعادة توطين اليهود في فلسطين، يثبت أهدافهم. يعني صار هدفها إنه يثبتوا في فلسطين أن هذه قضية بدهم يجوا على فلسطين. وهم لماذا هذا الكلام؟ طب إذا كان هذا الأمر هكذا، لماذا اعتبروا أمريكا دولة أرض ميعاد؟ تعرفون أم ما حد يعرف؟ الأمريكان لما تأسست أمريكا اشترك بها اليهود من أوروبا، هاجروا هناك، وكانوا يعتبرون أمريكا أرض الميعاد. أرض ميعاد. في كتاب اسمه الدولة الصليبية وأرض الميعاد، نسيت اسم المؤلف وهو أمريكي، يقول أن أمريكا أسست على أنها أرض الميعاد لليهود، وبالتالي سيطرة اليهودية على أمريكا سيطرة غير متناهية كبيرة جدا، ومؤسسين فيها. بالتالي حتى شعارهم على النجمة السداسية قائم، على النجمة اليهودية، فبيعتبروها أرض الميعاد. وهذا الكلام موجود عند المسيري في مفهوم المفاهيم، في موسوعة المفاهيم صفحة 245، إنه هم بدهم يجوا على أرض الميعاد. أرض الميعاد بالنسبة لليهود ليست فلسطين، لأنه بيصنعوا أرض الميعاد، يصنعوها هم، يقولوا فلسطين، لكنهم قادرين أن يصنعوا منها بأي مكان آخر ثاني يعطوها أرض ميعاد. سنكتشف على أنه عندهم دول كثيرة ويعتبروها أرض ميعاد. يعني يعتمد على المصالح. لا يعتمد على الظرف الحالي ووجودهم. يعني هو عنده هدف أساسي واحد، رؤية واحدة، وحافظ على الاستمرارية اليهودية، وحافظ على استمرارية اليهودية. لذلك العلمانية والآخرين كلهم يريد أن يحافظ على اليهود، على اليهودية. بالتالي هرتزل لما قالوا له نذهب إلى فلسطين قالوا لا، أنا أريد الأرجنتين وأريد أوغندا. وهلك هرتزل سنة 1904. تعرفوا هرتزل؟ مشكلة عويصة لازم تعرفوا. هرتزل شاب عمره 44 سنة مجرم، هو الذي يعني عمل نشر لفكرة الصهيونية. عرفت؟
هو ما قال أنا بدي فلسطين، لأنه لما ذهب إلى فلسطين 3 أيام 4 أيام قال أنا أريد مكان آمن لليهود، لا يهمني أين مكان. وبالتالي كتابه اسمه دولة لليهود، حرفوا وغيروا وضللوا وكذبوا على الناس، سموه الدولة اليهودية حتى يربطوا بفلسطين. وهو لا يريد فلسطين، قال أنا لا أريد فلسطين، أنا أريد أوغندا. هلك 1904 وهو يريد أوغندا يقيم فيها، أو الأرجنتين، ودخلوا له فلسطين فيما بعد. واضح؟ جماعة واضح ولا مش واضح؟ أنا ما فهمت. أيوة. ليش احنا دائما المسلمين يعني دائما نقول كلام خافت؟ احنا نقول آمين تهتز أركان المسجد، صح؟ أريد أسمع تهتز القاعة، ماشي؟ فتح الله عليكم. واضح إخوانا؟ واضح هذه تعددية المفاهيم؟ اي واضح. خلينا نشوف اليهود شو بيقولوا. شو المفهوم اليهودي؟ كيف اليهود بيفهموا الصهيونية؟ هي إحدى الطرق، مفهوم من مفاهيمهم، ها؟ إحدى الطرق التي دخل بها الدين اليهودي إلى الحياة العامة. كتاب تفكيك الصهيونية، دراسة ميتافيزيقية، ها؟ إيش يعني؟ يعني هي عبارة عن حركة دخلت الدين اليهودي في الحياة العامة، يعني حركة دينية مش حركة سياسية. ما قال بدها تدخل على، قال حركة دينية دخلت الدين اليهودي للحياة العامة. يعني ولا تشبيه، كيف نقول إحنا الإسلام ماذا؟ منهج حياة، صح؟ والحركة الإسلامية دعت إلى إدخال الإسلام والدين في حياتك، في صلاتك، في تجارتك، في سياستك، في علاقتك الاجتماعية، في اقتصادك، في مالك، في كل شيء، صح؟ هم يقول نفس الشيء، يقول يعني بمعنى أن الحركة الصهيونية نريد نرجع الدين إلى الحياة اليهودية. ماذا يقول هرتزل في مؤتمر سنة 1897؟ يقول الآتي: يقول اليهودية الصهيونية هي اليهودية، من أراد أن يقضي على الصهيونية يقضي على اليهودية. ويقول يعني الصهيونية يقول عودتنا إلى الأرض، عودتنا إلى اليهودية قبل عودتنا إلى الأرض. معنى ماذا؟ واضح الكلام؟ يعني يجب أن نعود للدين اليهودي قبل أن نعود إلى أن نفكر في الأرض لأننا نريد أن نقيم فيها دولتنا. هذا الكلام في مذكرات هرتزل، في يوميات هرتزل موجود. ماشي؟ وهناك مفهوم ثالث أو مكون فهم آخر، إنه هي عبارة عن حركة مشيحانية. كيف حركة مشيحانية؟ كيف الصهيونية حركة مشيحانية؟ أنا أقول لكم الآن قضية خطيرة جدا، وليس يمكن 10% ولا 1% يمكن في العالم العربي الإسلامي انتبه على هذا الكلام. احنا قلنا إنه اليهود يؤمنون بأنه هم ينتظروا المسيح، صح؟ صح؟ هاي بيسموها فلسفة أو نظرية الانتظار للمسيح، نظرية الانتظار المسيحاني. ننتظر حتى يأتي المسيح حتى يأتي وينقذ اليهود، وبالتالي مهمتهم أن يدعوا يصلوا وما شابه ذلك. لا يعملوا على أي شيء، لا يعملوا على دعوة إلى كيان سياسي، لا يعملوا على استخدام القوة، لا يجمعوا أنفسهم في مكان، هكذا. ننتظر حتى يأتي المسيح. المسيحاني الصهيونية ماذا قالت؟ قالت نحن لا داعي لننتظر حتى يأتي المسيح، يجب نحن نعمل على التعجيل بقدوم المسيح. كيف؟ نحن نعمل على تجميع اليهود، نحن نعمل على إقامة دولة لهم، نحن نعمل على استخدام الدين اليهودي في كل الحياة العامة، هكذا. إذا بدل التأجيل نتكلم عن إيش؟ التعجيل. لاحظ؟ وهذا معنى ماذا يعني؟ يعني إني أطور الدين اليهودي والمعتقدات اليهودية. في التلمود هناك لاءات 3. اللاءات ال3 محرمة عليهم: لا كيان سياسي، أو لا تجمع، يعني لا تجمع لليهود، لا استخدام للعنف، لا يوجد قوة لهم هم، ولا نعالج أي مشكلة مع الآخرين إلا بالدبلوماسية، بالحوار، يعني لا نستخدم القوة. هذه 3 لاءات. لما قالوا بالصهيونية ألغوا ال3 لاءات. إذا طوروا
دين تاعهم، طوروا غيروا حرفوا الدين. واضح الكلام؟ واضح يا شباب؟ إذا الحركة الصهيونية ليست حركة سياسية بامتياز. في واحد اسمه برنارد لويس، برنارد لويس مجرم هذا، وهو مستشار في مجلس الأمن القومي الأمريكي، مستشار الأمريكان في الحركات الإسلامية، يفهم الحركات الإسلامية أكثر مني ومنك. يقول انه يجب ان نفرق بين الصهيونيه واليهوديه. عرفت الان ليش نفرق بين الصهيونيه واليهوديه؟ لماذا؟ لماذا؟ لانه بدوش يعني اني انا اعتبر الصهيونيه حركه يهوديه، حركه دينيه، لانه حتى لا اتجمع عنها احنا كمسلمين، حتى يقول احنا حركه سياسيه، وبالتالي انت ما لك علاقه انت بفلسطين، ما لك علاقه انت. واضح يا جماعه؟ واضح؟ هذه الكذبة رقم واحد الأساسية، إنه هذه حركة دينية في أصلها وممارستها وعملها. والآن صراحة مثلا ماذا يعملون؟ يحاولوا يعتدوا على الأقصى، صح؟ صح؟ واضح؟ الدولة اسمها ماذا؟ اسم ديني يحاولوا، صح؟ التعابير يلبسون غطاء الرأس، وكلها ممارسات يومية وكذا. واضح؟ إذا خليني أنا أقول ما معنى، أنا أحاول أخرج بمعنى مصطلحي، معنى مقاربة، مفهوم واقعي الحقيقي. هي حركة تطور عقدي، حركة تطور عقدي. أنا ما بيأشر، ما يؤشر، ما يؤشر. لا التلفزيون ما بتيجي الصورة. التلفزيون ما طيب إذا هي حركة تطور عقدي، يعني حركة تطوير ديني. بدل الانتظار التعجيل، تهدف إلى المحافظة، هدفها المحافظة على استمرارية اليهود بكل الوسائل وكل الأساليب. حركة دي يهودية، حركة تطور عقدي متلونة باستخدام كافة المجالات، سياسية، مجتمعية، اقتصادية، علمانية، بكل شيء. واضح؟ واضح؟ طيب بهذا الكلام ما هو الرؤية الصهيونية؟ ما هي الفيجن، الرؤية؟ ما هي؟ من يستطيع أن من خلال كلامنا تكلمنا احنا، لكن من يستطيع أن يعطينا شيء حول هذا الكلام؟ من يستطيع؟ طيب ماشي. هي هذا الرؤية تاعتهم. من يعطيني دليل على ذلك؟ سأعطيكم دليل، لكن أنا ما بدي أعجل. ما تقول لن أذكر الأرقام يعني الأشياء، لكن أقول لكم بعد ميلاد سيدنا المسيح، من يعرف أن اليهود كان لهم كيانات ودول وكذا؟ هل تعرفون؟ بعد يعني من 2000 سنة والآن، هل كان لليهود كيانات سياسية أو دول أو شيء؟ تعرفوا؟ تعرفوا؟ سمعوني يا شيخ. نقول أزلزل الكلام. واحد يرفع ايده، من يتكلم؟ هل تعرفوا أن كان لهم كيانات أم لا؟ لا طبعا لازم نعرف، لأنه إحنا نتكلم وين؟ ب50% تحت المسلمين، لا نتكلم ب50% تحت العدو. لهم كيانات لا تقل عن 10 كيانات استمرت مئات السنين، كيانات سياسية، دول، إمبراطوريات، ومنها من حارب المسلمين حتى بعد الرسول صلى الله عليه وسلم. عرفت؟ وقبل الرسول صلى الله عليه وسلم، وقبل فلسطين، وبعد فلسطين، يعني بمعنى أنهم عندهم يستخدموا شغلة اسمها البدائل. يعني يكون البدائل بمعنى أن أنا عندي مدرسة هذه أو عندي مشروع، لا يؤمن بمشروع واحد لحماية استمراريته، يجب أن يكون عندك ماذا؟ بديل. طب مين بكل استراتيجية البدائل الرسول صلى الله عليه وسلم نفذها؟ متى وأين؟ من يتذكر؟ أعطيني حركة عملها الرسول صلى الله عليه وسلم تدل على أنه التخطيط الاستراتيجي للرسول صلى الله عليه وسلم استخدم البدائل. ماذا؟ وضح. ماذا الهجرة؟ ماذا؟ الخندق. لا شيخ،
الهجرة لكن ماذا الهجرة؟ أي هجرة؟ جماعة كم هجرة صارت للمسلمين؟ كم هجرة؟ الحبشة. وين نتكلم؟ أين الإقال؟ الإقال الحبشة. الله يفتح عليك شيخ، من الأول لازم تقول. الحبشة هو الرسول صلى الله عليه وسلم بعث المسلمين للحبشة، لماذا؟ حتى يحافظ على الاستمرارية، استمرارية الوجود الإسلامي الدعوي. وذهب أين؟ ما ذهب للحبشة، ذهب للمدينة. هل سمح للمسلمين أن يأتوا للمدينة إلا بعد، لم يسمح لهم إلا بعد ماذا؟ بعد أن استقر الحكم في المدينة والدولة في المدينة. فأرجعهم مرة أخرى، قال ارجعوا، لم يستقر الحكم هنا. متى رجعوا بعد خيبر، بعد أن الله سبحانه وتعالى مكن للمسلمين وطرد اليهود وأعداء الله من هناك وفتح مكة وكل شيء. واضح؟ ماشي؟ واضح شباب؟ إذا استراتيجية البدائل كانت المسلمين يفكر فيها، الرسول صلى الله عليه وسلم فكر فيه واستخدمها. قال لهم هنا اعملوا على كينونة الدعوة في الحبشة وفي المدينة. ماشي؟ هم هؤلاء نفس الشيء، بيحاولوا يستمروا باستخدام البدائل أكثر من كينونة، فعندهم كينونات سياسية كثيرة جدا كانت في التاريخ. ما أهمية هذا الكلام؟ ما أهمية هذا الحكي يا جماعة؟ إيش مهم إن نعرف إنه في كيانات سياسية لليهود في أكثر من مكان؟ شو معنى؟ شو أهميته؟ شو أهمية الكلام هذا الكلام الحكي؟ من يعرف هذا الحكي؟ ليش؟ شو أهمية إني أعرف إنه كان لليهود مثلا دولة في الخزر، دولة في الفلاشة، دولة في أمريكا الجنوبية؟ شو أهمية الحكي هذا؟ كمان البدائل. أنا أقول لكم شو أهميته. أقول أكشف لكم إنه فلسطين ليست مهمة بالنسبة لهم عبر التاريخ، إنه كان عندهم أماكن ثانية يقيموا فيها. أنا قلت، لو قلت لك إنه هم بيقولوا إحنا كنا في فلسطين قبل 2500 سنة، قبل 3000 سنة، ومكثوا في فلسطين، إذا جاز الأمر صحيح، إذا افترضنا إنه كانوا في فلسطين، إذا افترضنا طيب كم سنة مكثوا؟ مكثوا فيها على مدار 4000 5000 سنة، مكثوا فيها بسلطة سياسية 100 سنة، ثم 40 ثم 40، يعني على مدار 4000 سنة 5000 سنة مكثوا ما قيمته 200 إلى 300 سنة، أكثر شيء 400 سنة متفرقة، أكثر شيء متفرقة، يعني 40 سنة 50 سنة 80 سنة هكذا. لكن مكثوا في بعض الدول الأخرى الثانية 400 سنة مستمرة. مثلا كان هناك لهم دولة في أوكرانيا، تعرف أوكرانيا الحالية؟ كانت دولة لليهود استمرت من 740 ميلادي إلى 1260، 450 سنة. من أولى أن تتكلم عن كينونة سياسية لك؟ من أولى لك أن تتكلم عن الرجوع لفلسطين ولا الرجوع إلى أوكرانيا؟ سمعوني صوت؟ أوكرانيا صح؟ ليش؟ لأنك أنت كنت قبل 600 سنة أنت كنت فيها، وكان لك دولة، وكان لك كل شيء فيها، وحتى الآن لهم وجود فيها، بل أكثر من ذلك يخططون لأن يعودوا إليها ويقيموا دولة فيها الآن. لاحظ شو أهمية أن أنا أعرف تاريخ عدوي، حتى أكون أنت هذه اللغة مش أنا بين المسلمين أتكلم بها بلغة مع النصارى ومع اللي يدعموا اليهود، إنه اسمع أنت هؤلاء كان لهم كيان هنا وكان كيان هنا وكيان هنا، بل أكثر من ذلك حتى في أمريكا الجنوبية كان لهم دولة 200 سنة سيأتي ذكره، من 1650 إلى 1850، 200 سنة. سورينام، ارجع إلى سورينام، ارجع على أوكرانيا، ارجع على مكان ثاني. واضح؟ فلسطين آخر من يتكلم بها باستخدام كافة الوسائل المادية والمعنوية. ماشي؟ ما هي مرجعية الحركة الصهيونية؟ المشروع اليهودي وقيادته العالمية. ماشي الحال؟ ما هي الأهداف الاستراتيجية لليهودية والصهيونية العالمية؟ على الوجود اليهودي واستمراريته. 2. دعم الكيان في فلسطين لاغتصاب فلسطين وبدائله. امتلاك الشرعية الدولية. شو امتلاك الشرعية الدولية يعني؟ من يفهم ما امتلاك الشرعية الدولية؟ ماذا حدث بفلسطين الآن لما يعني حاول المجاهدون أن يهاجموا يعني العدو؟
من جاء يحمي اليهود؟ شرعية دولية، القوى الدولية، ماشي؟ فهدفهم انه يحضروا هذه الدول يخليها جاهزة تدافع عنهم. لماذا؟ مشان مختلقينهم، لانه هم اللي يتحكموا بامريكا ويتحكموا ببريطانيا وفرنسا والمانيا كلهم يتحكموا. فهم صنعوا المؤسسات الدولية ومعنويا وقانونيا وماديا ومؤسسات يمتلكوا الشرعية الدولية قبل أن يمتلكوا اغتصاب فلسطين. واضح؟ واضح؟ هذا هدف أساسي لهم. ثم تحقيق استراتيجية التحكم والسيطرة اليهودية. أول شيء الدين اليهودي، 2 كيان سياسي، 3 علاقات دولية، 4 سيطرة على العالم. واضح؟ واضح؟ سجلها عندك، هاي خليها قدامك هيك، حطها في البيت، سجلها على ورقة، حطها أمامك، رحمكم الله. لماذا؟ عشان تتذكر إنه هؤلاء سيأتيك الدور إذا أنت لم تعرف هؤلاء الأعداء. واضح؟ سيعتدوا عليك إذا أنت لم تبادر لفهمهم وتحمي نفسك وتحمي المسلمين ضدهم. تمام؟ هل هناك أهداف ثانية تفكرون بها؟ هل هناك شيء آخر؟ طيب ما في. يعني لو فرضنا أهداف ثانية، إيش في؟ تدمير الآخرين، الاعتداء على الآخرين، الإفساد في الأرض، كله تأتي ضمن هذا الكلام. لكن الإفساد في الأرض هو الأصل، لكن لا يكتبون، لا يدرون، ولكن يأتي ضمن الاحتواء، الهدف الأخير، الاحتواء، السيطرة، الاختراق، هكذا. ما هي المبادئ؟ أول مبدأ إن هم يعني كيف بنوا الحركة الصهيونية؟ كيف بنوا الحركة الصهيونية؟ هم أهم شيء إنه بيصنعوا أساطير. تعرف الأساطير إيش؟ كذب يعني، قصص بيخترعوها اختراع. أنا لا أريد أن أطيل، بس أقول لكم شغلة. هرتزل ماذا يقول؟ هم اخترعوا قصة إنه هذه عهد وأحلام شافها سيدنا إبراهيم وكذا، هم لهم علاقة بسيدنا إبراهيم عليه السلام. لكن أنا سأقول لكم هرتزل ماذا يقول. ماشي؟ شو يقول هرتزل؟ يقول إنه أنا عنده حلم، بقول حلمت وأنا كان عمري أو رأيت بالمنام وكان عمري 12 عاما، 12 سنة. هذا كلام موجود في يوميات هرتزل، في مذكرات هرتزل، ومنقول في أكثر من كتاب موجود عندنا. ماشي؟ يقول أنا رأيت رؤيا في الليل أنه جاءني المشيح. لاحظ، لأن احنا عرفنا ما هو المشيح. تمام؟ يعني هذا واحد عمره 12 سنة نايم بالليل، هو ما بيعرف شيء. زين؟ بس هذا لاحظوا، هذا الطفل يقول أنا كنت أفكر هيك، جاءني المشيح وأمسك بذراعي وأخذني على دابة لها أجنحة، وصعد بي إلى السماوات إلى موسى عليه السلام. هو يقول عليه السلام، بس أنا نقول عليه السلام لأنه نبي الله. وقال له يا موسى هذا الفتى له شأن ومهم، وله شأن في خدمة شعبه والإنسانية، فعليك الاهتمام به. لاحظ، يعني هذا علماني صح؟ لاحظ، هذا مجرم يتكلم 12 سنة. تعرفوا مات عمره 44 سنة، عمل أشياء غير تقليدية، غير تقليدية. وكان في محاضرة لدينا عن دور الشباب في الحركة الصهيونية، في الحركة اليهودية، دور الشباب حتى نعلم أطفالنا، نعلم أولادنا. واضح؟ هالشبتاي زائفي، من يعرف شبتاي زائفي؟ تفضل. بس دقيقتين قدموا الشاي يا جماعة. والله أنا ما عندي مشكلة، بس يعني. أنا مسألة لأنه ما بدناش ننام. لا أنا إذا نايمين أنا اعرفوا أنا لما أسكت اعرف إن هم نايمين، بس هم ما نايمين. أنا شو أحكي لكم حاجة، أنا دائما لا دقيقة شيخ لا تستعجل. أنا طيب جيب الشاي، خليني أكمل الفيلم. يعني أنا بصراحة أنا أحكي خليهم يشربوا. من قال لك أنا أمير الجلسة؟ نعم.
أنت أمير القوم، أنا أمير الجلسة. بعد ذلك تحكم فيا، ما عندي مشكلة. واضح؟ شبتاي زئيفي هذا رجل عمره 20 سنة، شاب 20 سنة يا جماعة، كبير حاخامات، كبير حاخامات. تعرفوا ماذا عمل هذا؟ شيخ تعال سكت. هذا هو الذي أسس لتدمير الدولة العثمانية. 20 سنة، 20 سنة. ماذا عمل هذا؟ هذا قال أنا حلمت إني أنا المسيح. كله أساطير الله وكيله. وأنا المسيح اللي بدي أنقذ، المسيح المنتظر بدي أنقذ اليهود. وأسس مجموعة وحمل السلاح وعمل ثورة ضد مين؟ ضد السلطان العثماني بال 1640. هو مواليد 622، 1622 ل 1640 كذا شكل 1660 عمل ثورة وهز الدولة. فأتوا به إلى السلطان وكانوا يقتلوه يعدموه. فأشار عليه بعض الشياطين قال له ممكن تسلم؟ قال طبعا ممكن أسلم. فأظهر إسلامه المجرم وسمى نفسه محمد عزيز أفندي، وصار بالنهار مسلم وبالليل يهودي. وأسس حركة اسمها حركة الدونما. اكتب انت الدونما، سيأتيك بالأخبار من لم تزوج. هذا أسس حركة سرية يهودية في الدولة العثمانية، وهي التي أنشأت مصطفى كمال أتاتورك، وأنشأت حزب تركيا الفتاة وحزب الاتحاد والترقي، وهي التي عزلت السلطان عبد الحميد، وهي التي أدخلت تركيا بالحرب، وهي التي أسقطت الدولة العثمانية بالتحالف مع من؟ مع هناك حركة في الجيش كان اسمها البكتاشيين، هم الروافض، هم شيعة. الشيعة واليهود هم الذي أسقطوا الدولة العثمانية. هذا الجزء الثاني لا أحد يعرفه. نعم نعم بكتاشيين نعم كانوا في الجيش العثماني. الجيش العثماني مجموعة كلهم شيعة، كلهم روافض، كلهم شيعة، يخفون ويظهرون. هذول يظهرون شيعيتهم. متواجدين الآن؟ ما زالوا لكن لا يظهرون. اقرأ تاريخ الدولة العثمانية، اليهود الدولة العثمانية، اقرأ أي كتاب، اقرأ ترى هذا في كتاب جميل يتكلم فيهم عن هؤلاء. نسيت واحد تركي اللي كاتب الكتاب. البكتاشية موجودة في الجيش في العسكر. تمام؟ أنا لا أريد أتكلم في التحريف القدسي كيف إن هم صنعوا الأساطير. شوف صنع عندهم التوراة كتبوها بعد حوالي 1000 سنة من سيدنا موسى، 900 إلى 1000 سنة، وراحوا كاتبين تفسير للتوراة اسمه التلمود. التلمود هذا اعتبروه أقدس من التوراة. يعني واحد يتكلم تفسير بيقول له تشبيه، يعني بفسر القرآن بقول لك هذا التفسير تاعي أقدس من القرآن. لاحظ، فهمتوا الكلام؟ هذا تحريف، صناعة أساطير. ماشي، نريد الكلام الآخر. كيف؟ واضح يا شباب؟ واضح؟ يعتبر التلمود هو أساس، وصنعوا بعدين شغلة أخرى ثانية اسمها الزهار. الزهار هذا هو الحركة الصوفية اليهودية. الحركة الصوفية اليهودية صنعها واحد اسمه موسى بن ميمون. موسى بن ميمون المسلمين مختلفين، هذا مسلم ولا يهودي، يعني احنا مش عارفين هذا مسلم ولا يهودي. هذا كان في زمن صلاح الدين، هو قرطبي، هو من الأندلس. ثم لما جاء الموحدون يوسف بن تاشفين إلى المرابطين إلى الأندلس انهزم، لأنه مسكوه رجل مسكوه خلصوا عليه. وهو يهودي. اليهود يقولوا عنه من موسى سيدنا موسى عليه السلام إلى موسى بن ميمون لا يوجد مثل موسى بن ميمون. من موسى إلى موسى لا يوجد مثل موسى. هذا صنع لهم الحركة الصوفية اليهودية. التأويل فقه التأويل عند اليهود، وألف كتاب اسمه الزهار. القبالة اسمها حركة القبالة، الحركة السرية اليهودية في التعامل مع كل شيء. التأويل، التطوير العقدي، وذكرنا المشيحانية واللاءات الثلاث، اختراع الأساطير، قدسية الشعب، تهويد الخزر. الخزر، شو تهويد الخزر؟ من سمع بالخزر؟
الخزر هم قبائل تركية وغير تركية في الأناضول، في منطقة أوكرانيا الحالية. 740 تهودوا وبقيوا وصار عندهم جمهورية قاتلت المسلمين. في 800 و900 قاتلت المسلمين في أيام آخر الدولة الأموية، واستمرت حتى 1260 اللي قضى عليها المغول والروس في كييف روس. في اي موقع مكان؟ أوكرانيا الحالية. أوكرانيا الحالية هذه مركز دولة الخزر اليهودية. الآن اليهود يحاولوا أن يغطوها، لا يذكروا عنها شيئا. في واحد اسمه بنيامين فريدمان كتب، أعطى محاضرة في 1947، وشعار المحاضرة اسمه يهود اليوم ليسوا يهودا. يهود اليوم ليسوا يهودا. لماذا؟ قال لأن هؤلاء اليهود حاليا 92% منهم هؤلاء ليس لهم علاقة باليهودية، لأن هم متهودون. بمعنى ايش متهودون؟ يعني هم صاروا يهود، واليهودية لا تعترف بمن ليس أمه يهودية. من ليس أمه يهودية لا يعترف بيهود. إذا هؤلاء ليسوا أمهاتهم ليست يهودية. هؤلاء تهودوا بالقرن الثامن الميلادي وعملوا دولة، وانتشروا بعد ذلك بعد تفتيت الدولة وإمبراطورية، انتشروا بالعالم. اليهود في فلسطين أو من يقول عن حالهم يهود هم من الخزر، كلهم من الخزر، كلهم من أوكرانيا ومن المنطقة هذه التي انتشروا منها وأوروبا وكذا، كلهم خزر ليسوا يهودا. هناك كاتب يهودي آخر اسمه آرثر كيسلر كتب كتاب اسمه القبيلة 13، يعني بيتمسخر عليهم. هم بيقولوا احنا عندنا 12 قبيلة، وبيقول هذه القبيلة 13. يعني قال اليهود اليوم حاليا قبيلة 13، يعني ما لهمش علاقة باليهودية. واضح؟ واضح؟ مهم جدا هذا الكلام، مهم جدا. ليش؟ قل له ارجع لاوكرانيا حبيبي. هم يخططون للرجوع الى اوكرانيا الان. موجود عندنا معلومات، يعني ليس مجازا للامر. لكن لما تتكلم مع الغرب تقول لهم من اولى ان ترجع الى اوكرانيا اللي قامت فيها 500 سنه؟ انت تتكلم عن فلسطين، انت لا يوجد علاقه خلاص. لا تتكلم عن فلسطين، تتكلم عن اوكرانيا. بل الاتحاد السوفيتي حاول اكثر من محاوله اقامه دوله لهم في القرن في اوديسا، في المنطقه هاي، منطقه اوكرانيا الحاليه. واضح؟ شباب؟ ما راح اجيب الشاي ترى. الروس اراد ان يبني دوله لليهود في القرن. نعم. ما هي نعم. مصلحه الروس؟ مصلحه الروس لان اللي يقود روسيا الاتحاد السوفيتي القياده اليهوديه، كلها يهود. كلها يهود. اللي قام بالثوره البلشفيه يهود. في واحد شخص اسمه تروتسكي، سمعتوا تروتسكي؟ تروتسكي هذا مثل ستالين ولينين. قالوا له ما رايك بالثلاثينات هذا الكلام، وهو كان متمرد عليهم وعنيف ومن القيادة السوفيتية، ثم تمرد عليهم. قالوا له ما رأيك في المعاداة السامية في الغرب، والعرب في فلسطين يقاومون الوجود اليهودي هناك؟ قال أثبتت على أن وجود معاداة اليهود في الغرب في الدول الغربية ومقاومة الفلسطينيين والعرب والمسلمين لوجودنا في فلسطين على فشل الرأسمالية في حل المسألة اليهودية. موجود كتاب عندي اسمه أسئلة تروتسكي، يعني question to تروتسكي، أسئلة أول الحركة اليهودية. تروتسكي والصهاينة، هو يهودي أصلا، لكن بيسألوا أسئلة. فقال المعالجة، الحل هي بالثورة الشيوعية. حل المسألة اليهودية بالثورة الشيوعية، بالعمال، بالحركة الشيوعية. الحركة البلشفية هي التي تعالج المسألة اليهودية. وبالتالي الحركة الشيوعية هي حركة يهودية 100% قيادة وفكرا وممارسة وكل شيء. وخدموا اليهود وهم اللي أسسوا في فلسطين الدولة. ترى ما نحن لا نعرف شيئا عن هذا الكلام، هم اللي أسسوها. وهناك أدلة، وهم الذي أقاموا أول دولة لليهود في القرن العشرين لليهود عندهم. قاموا جمهورية لليهود عندهم. كلام غير طبيعي، صح؟ صح؟ الواقع الحالي لا دقيقة. ليس الواقع الحالي. هم الذي أسسوا الكيان في فلسطين. هناك كتاب جميل اسمه سامي عمارة، كاتب واحد سامي عمارة صحفي مصري، اسمه من موسكو لتل أبيب، لولا ستالين لما قامت إسرائيل، هيك اسم الكتاب.
وثائق من الكي جي بي، من جهاز الامن الروسي السوفيتي، يقول لك قديش كيف دعموا. إن لما تقيم انت كيان سياسي شو تحتاج؟ شو تحتاج؟ بشر ومال، كويس، ودعم سياسي، صح؟ والارض طبعا، ماشي؟ ستالين واليهود الروس الاتحاد السوفيتي، من الذي دعم الحركة الصهيونية بالبشر؟ مهاجرين. مين؟ 95% من المهاجرين إلى فلسطين من الاتحاد السوفيتي ومن أوروبا الشرقية. كلهم الرجال اللي تقوم عليهم الكيان والمشروع من هناك. الدعم السياسي، أول من اعترف بالمشروع في فلسطين السوفيت. الدعم العسكري، الأسلحة التي قاتل فيها المسلمون، قاتل فيها اليهود المسلمين في فلسطين 48 كلها من اليهود، من الاتحاد السوفيتي. هذا الناس لا تذكرهم، لا تتكلم هذا الكلام. هذا أنا لا أتكلم بكلام نظري، موجود كتب، موجود، هذا كله موجود تماما، موجود بالكتب والمراجع، من أراد أن يعرف نعطيه. واضح؟ فإذا ماشي، يهود الخضر هؤلاء ليسوا يهودا، وبالتالي هم لا يأتوا على ذكر الخضر، نادر جدا يقول هذا اخترعوه المسلمون في التاريخ. ماشي؟ وأقام لهم ستالين دولة من 1928 حتى الآن قائمة، لا أحد يتحدث عنها. تفهمون هذا الكلام؟ كلامي واضح ولا مش واضح؟ ما حد سأل وين هذه الدولة؟ ليش ما سألت؟ داخل روسيا الحالية الآن، موجودة من زمن الاتحاد السوفيتي 1928، اسمها بيروبيدجان. اسمها ايش؟ بيروبيدجان. هذه تأسست سنة 1928 إلى الآن. دولة يهودية، جمهورية يهودية. حط على النت بيروبيدجان تجدها. ماشي؟ هل هناك من أساطير نكمل؟ الهيكل يهودي اليوم والعلاقة ببني إسرائيل. لاحظوا أنا عندي دراسة أعطيكم منها نموذج، دراسة من اليهود هم كيف إنه بيحاولوا يربطوا ما بين اليهود حاليا وما بين اللي بيقول عنهم قديما في فلسطين أو ما شابه أو بالشرق الأوسط، من خلال الدي ان اي. تعرفوا الدي ان اي ايش؟ دي ان اي قضية فحص الدم. يقولوا إنه الدي ان اي لليهود حاليا يشبه الدي ان اي قبل 3000 سنة. كلام يعني ايش هذا؟ هذا اسطوره. موجود على النت، موجود دراسه، يعني موجود. ليس الامر ليس خيالا، يعني ليس الامر مجازي، يعني خلاص موجود. هذا موقع يهودي يتكلم عن كيف يستخدم الدي ان اي لاختراع ماذا؟ لاختراع اسطوره. يقول احنا لنا علاقه هنا. واضح؟ شو المبادئ اللي قام عليها؟ المبدأ الثاني قلنا صناعة الاساطير، الثاني الاستمرارية. واضح؟ كان عندهم خيارات متعددة، اما نندمج او لا نندمج مع المجتمعات اللي عايشين فيها، او نبقى في الجيتو حتى يبقى عندي استمراريه. خلي ناس عندهم الجيتو. تعرف الجيتو هي الحاره اليهوديه، المكان المحاط لهم. واضح؟ تعرفوا الجيتو؟ نحط الجيتو موجود، تمام؟ او نندمج مع المجتمع. كان عندهم خيارات، ناس تقول خلينا نندمج نحافظ على وجودنا، نستمر، وناس تقول لك انه لا خلينا بالجيتو نحافظ على نفسنا. كلا الاثنين هدفه شو؟ استمرارية. ماشي؟ أو
الاستمرارية أو مشاريع هجرات. يعني هم أين كانوا؟ أين هم بيقولوا إحنا أبناء سيدنا إبراهيم. طيب سيدنا إبراهيم من أين جاء؟ من العراق، من أور، منطقة أور في وسط العراق. إذا أنتم لستم، إذا من ينتمي إلى هذه السلالة لا يكون هناك. لا يوجد لك، أنت دخلت فلسطين مهاجرا. هذا إذا أنا لست علاقة. إذا هجرة إلى أرض كنعان. أرض كنعان اللي هي كانت فلسطين. هي أرض فلسطين جزء من أرض كنعان، تسمى أرض كنعان أو فلسطين أو الفينيقيين. تمام؟ أنا شكلكم تعبتوا. ها؟ ماشي؟ عندكم استعداد تقفوا نصف ثانية دقيقة؟ قف. الشاي يمنعك، الشاي يمنع امتصاص الحديد في الإنسان. تمام؟ تفضلوا استريحوا. كان عندهم أمريكا، وذكرنا الأرجنتين، أوغندا. هذه مشاريع الهجرات من أجل الاستمرارية. تمام؟ السوفييت عملوا في القرن محاولة، واللي منعهم منها بالثلاثينات منعهم المسلمين، التتار المسلمين في القرن، منعوا المهاجرين اليهود أن ينزلوا من القطارات، ومنعوا محاولتهم للسيطرة على القرن. وأوديسا نفس الشيء. بل حتى اليابان، هذه بيروبيجيان موجودة على حدود الصين وروسيا، فهي على حدود بين الاثنين. هيك روسيا هنا روسيا، هنا الصين. هنا كان في مشروع آخر، منشوريا، لإقامة كيان لليهود في منشوريا. لاحظوا كيف التخطيط حتى يدمجوا بين الاثنين. من الذي يعني دعا إلى منشوريا؟ اليابانيين. حد يتوقع أنه في علاقة بين اليابانيين واليهود؟ لا، بصمت. هذا الكلام بالثلاثينات، 1930 35 38، أيام التحالف الياباني الألماني. يودوا اليهود هنا. واضح؟ فكان في هناك مشاريع توطين في كثيرة، بل في سيناء، بل في الإحساء. احنا لا نذكر مشاريعهم في المنطقة العربية والإسلامية. أنا أقول لكم حاجة، مش كان في وعد بلفور؟ تعرفوا وعد بلفور؟ واضح؟ يا جماعة تعرفوا؟ اللي قال إنه إحنا بدنا نعطي فلسطين لليهود. تاريخ امبارح. ماذا؟ البارح. تاريخ امبارح. البارح. تمام؟ طيب الآن هذا يا سيدي صار في شهر نوفمبر، 2 نوفمبر 1917. في شهر 10 1917، يعني قبل شهر منه ذهبت قيادة يهودية للإنجليز وقالوا لهم نريد أن تعطونا، تكونوا لنا دولة في الإحساء. معناها وين فلسطين؟ وين قدسية فلسطين؟ وين الهيكل؟ وين الكذا؟ كل كلام كذب، افتراء واختراع. قالوا لهم احنا متفقين مع آل سعود انه نعطيهم الإحساء. ما بصير احنا مواعيدنا يعني مواعيدنا ثابتة تماما. تصور الإنجليز مواعيدهم ثابتة تماما. قالوا لهم ما بصير، احنا اتفقنا مع آل سعود انه نقيم لهم دولة هناك. ما بصير، دولة في الإحساء. بعد بال 1918 بشهر 2 رجعوا مرة ثانية بعد وعد بلفور، قالوا لهم نريد دولة في الإحساء مرة ثانية. قالوا لهم احنا قلنا لكم انه احنا لا نستطيع، الظروف لا تسمح، احنا اتفقنا مع آل سعود على إقامة دولة مملكة سعودية أو أرض أو سلطة سعودية. لاحظ هذا لا أحد يتحدث به. وغير مشروع طبرق ومشروع سيناء، هذا موجود معلومات كله، من أراد موجود في المراجع، موجود الكتب، موجود الصور، موجود كل شيء، موجود كله موجود. ماشي؟ بل هناك كان محاولة في فرنسا. الله أكبر. تعرفوا من متى؟ من حوالي 10 قرون. بالقرن العاشر ميلادي كان هناك لهم إمارة في فرنسا اسمها إمارة اليهودية في فرنسا. Jewish Princedom
الإمارة اليهودية في فرنسا بالقرن التاسع وبالقرن العاشر. بل كان في مصر الفاطمية، مصر الشيعة، كان لهم سلطة اسمها سيلف جفرمنت، حكم ذاتي لليهود في مصر. لم يذهبوا إلى فلسطين، لأن فلسطين ليست أولوية. لا، هذه أنا أذكر لكم كم هذه كلها كانت من أجل الحفاظ على الاستمرارية اليهودية، وليست قضية القدسية ولا أرض ميعاد ولا بطيخ ولا حاجة. واضح؟ واضح؟ هذه أنت إمام لازم تعلم الناس، تفقه الناس، وتحفظ وتبحث وتأصل هذا الفكر، هذا التاريخ وهذا المعلومة. واضح شباب؟ هذا لا تجد هذا الحكي. ماشي؟ وكان كيانات عندهم دول الخزر ذكرت لكم، بالحمير في اليمن كان عندهم دولة، في الحبشة الفلاشة، في حديام شمال العراق، حديام شمال العراق هذه موجودة في القرن الأول والقرن الثالث ميلادي في شمال العراق، وحتى الآن موجود التعبيرات، تستخدم تعبيرات حدياب موجودة في شمال العراق، وعلاقتهم القوية مع اليهود هكذا. حدياب في أمريكا، في سورينام، بيروبيجيان، سيبيريا، كندا، سورينام، كلها عبارة عن ما بين المحاولة وما بين الكيان. كان في هناك واقع يعني دول. واضح شباب؟ هل هناك مشاريع أخرى ثانية تعرفون؟ هناك مشاريع. هناك مشاريع كثيرة جدا موجود. طبرق، المغرب، كويس، مدين موجود، بولندا موجود، مشاريع كثيرة. المهم بغض النظر أين يريد يحافظ على وجوده. تمام؟ طيب المبدأ الثالث البعد العالمي. البعد العالمي، شو معنى البعد العالمي؟ يعني يصنعوا قوة دولية حليفة لهم. واضح؟ هذا مبدأ ثاني بالحركة الصهيونية. لسه احنا ما دخلناش في مراحل تأسيسها، بس لا بأس، هذه معلومات تأسيسية تعرفها، تضعها في مخك في ذهنك كلها. هذه أصلا 3 محاضرات، ليست محاضرة واحدة. هذا الموضوع أعطيكم إياه هو 3 محاضرات بدهم يوم كامل، بس أنتم يعني بدكم تشربوا شاي. ماشي الحال؟ أنا هذه الابتسامة رائعة. ليش؟ دلالة أنكم صحيين تماما. تمام شيخ؟ حليف، أول حليف لهم كان كورش الفارسي. الفارسي هو اللي يحاول. كيف صار كورش فارسي؟ كيف دعم اليهود؟ أحد أساليب اليهود الرئيسية استخدام النساء. زوجوه واحدة يهودية تحكمت فيه، وهي خلته يدعم تهجير اليهود إلى فلسطين بعد أن خرجوا منها في القرن السادس قبل الميلاد، 550 قبل الميلاد، بعد أن أخرجهم نبوخذ نصر والآخرين الأشوريين، حاول أن يرجعهم إلى فلسطين وما رجعوا. جزء يسير جدا رجع، وبقي الآخرين في إمارة لهم أسسوها في بابل في القرن السادس ميلادي، يعني القرن السادس قبل الميلاد، 550 530 540 قبل الميلاد. فكورش أول حليف استراتيجي لهم. ومن الغرائب أنه واحد يهودي، سفير يهودي، وكان هناك نشاط للإيرانيين في أفريقيا، هذا قبل حوالي 3-4 سنوات، فيقول هذا يتكلم عن اليهود، إسرائيل عدوة الشعوب والاحتلال. قال له أنتم لماذا تكرهون إسرائيل؟ الذين حافظوا على وجودنا، ولولاكم أنتم لما إحنا موجودين. قال له كيف؟ قال لولا كورش صاحبكم كان إحنا مش موجودين الآن. هذا جديد. واضح الكلام شباب؟ هؤلاء حلفاء استراتيجيين عبر التاريخ شيخ. بل حتى بزمن الفاطميين الذي كان يدير الدولة الفاطمية كلهم يهود، واللي يكتب الفكر تاعهم كله يهود. في واحد ابن كلس معروف، كان وزير دولة، رئيس وزراء للفاطميين، وكان لهم إمارة في منطقة قريبة من مركز القاهرة اسمها الإمارة الحكم الذاتي اليهودي في زمن الفاطميين. طيب
الغرب حليف لهم كذلك. فالتحالفات الدولية جزء من سياستهم. عصبة الأمم، هيئة الأمم، منظمات القوانين كلها يحاولون أن يسيطروا عليها. كلها متهودة ومهودة من أفكار من أساسها. وهناك قانونيا، كيف قانونيا؟ أعطيني قانون مشهور يخدم اليهودية العالمية ويعطيها البعد العالمي. من يذكر؟ من يذكر؟ من يذكر؟ حرام عليكم يا شباب. شباب، معاداة السامية، حدا يعرف المعاداة السامية؟ طيب ليش ما تكلمتوا؟ يلا فهموا ليش؟ بصراحة مش رح خليكم تشربوا شاي. شيخ خالد اسمع. لا. تفضل. الشباب فيهم خطباء. اها. لذلك بدهم يحضروا حالهم من الجمعة. ايوه. فلذلك بدهم. انت مش موعدنا للتسعة؟ بس 9 انا وانت، يعني بدهم منا شوي بسيط على شيء معين. انا ماليش علاقة، انا ما موعدي للتسعة، انتم خلاص. متأخرين. انا التزم بالهذا. بدكم ننهي الآن؟ بدي. لا ما تدري، بس المهم يعني قديش معي؟ شوف أنا. بعرفش. وين هو الإخوة؟ تعال شيخ، أنت اوعك أنا بمزح معك، اوعك تصدق إنه أنا صرت زعيم يعني. لا، أنا فقير غلبان. إيش بدك؟ إيش يا أخي؟ متى بدكم؟ جاوبني شيخ. طيب كمل لك نص ساعة. نص ساعتين يعني لازم أنا قد ما يعني أنا موعدي، أنتم قلتوا لي من الساعة 6 للساعة 9. أنا مسامحكم المرة، مش المرة الجاية مش راح أسامحكم. هذا قانون اسمه معاداة السامية، درسناه وقرأناه ونقدناه. هذا كيف يحاولوا يسيطروا قانونيا على العالم. واضح؟ يعني أي واحد بيتكلم عن اليهود حطوه في السجن. هذه سيطرة قانونية. تمام؟ هذا نموذج. عندهم طوائف، منظمات ولوبيات في أمريكا وفي كل مكان. واضح؟ رابعا عندهم بعد أمني، بيشتغلوا بنظريات أمنية. يعني كيف؟ المشاريع، مشروع في أوغندا، مشروع في الإحساء، مشروع في بيروبيجان، مشروع في فلسطين، مشروع كذا. يعني هذا كله من أجل الاستمرارية اليهودية، من أجل تحقيق أهدافهم. فهي جزء من المبادئ، الرؤية التعددية، بدائل، كيانات احتياطية. ماشي؟ سأذكر لكم إنه كيف بيشتغلوا الآن حتى لهذا الأمر. كنا بيروبيجان وفلسطين، بيروبيجان قبل فلسطين، هذا بدائل. ماشي؟ التحكم بالرأسمالية الدولية والتحكم بالشيوعية، بدائل، أنظمة. واضح؟ قوة دولية كلها. الآن الصين، الآن بيحاولوا يسيطروا على الصين. ماشي؟ أعطيكم معلومة عن الصين بس. 13 مركز يهودي في الصين يبحث بالشأن الصيني واليهودي. 13 مركز داخل الصين. وإحنا بنعرف إيش كلمة الصين أو بكين بجين ولا بجين ولا بكين ولا كم، مش عارفين العاصمة شو اسمها. 13 مركز. اللي أعطى صناعة الصواريخ البالستية للصين اليهود. سرقوها من أمريكا وأعطوها للصين. ومسكوا الجاسوس الأمريكان وما قدروا يطلعوه ولا. اللي أعطى أسرار القنبلة النووية للروس في الأربعينات والخمسينات اليهود. سرقوها من أمريكا وأعطوها للاتحاد السوفيتي. 10 اللي محكومين، 10 9 منهم يهود. اللي حكمتهم القيادة الأمريكية 10 9 منهم يهود. اللي سرقوا أسرار القنبلة النووية وأعطوها للاتحاد السوفيتي لأنه دولتهم. لاحظ؟ هكذا مرجعيات، قيادات سرية، منظمات عالمية دولية وقطرية وهكذا. التحول المذهبي هذا جزء من النظرية الأمنية، إنه يكون دولما يكون واحد يظهر. اكتب اليهودي الخفي وشوف شو بيطلع لك. أنا كتبت يهودي خفي في النت، طلع لي واحد كاتب دراسة بقول أنا أفتخر إني أنا اكتشفت إني أنا يهودي. عائلتي من 500 سنة تخفي يهوديتها. 500 سنة. 500 سنة يقول أنا يهودي بس أنا أخفي يهوديتي، عائلتي لا تظهر يهودي. 500 سنة. واضح؟ هذا كله عمل. هنا نظريات يتعاملوا فيها.
سياسة، عقيدة، كل شيء. شبتاي زئيفي 400 سنة تحكم في تركيا كلها، في الدولة العثمانية كلها. شباب اما اتكلم كلام واضح يا شباب؟ ها؟ بتكلم يعني فاهمين الحكي بحكيه ولا مش فاهمين ولا بحكي انا غير الخامس سنة؟ ها؟ مفهوم؟ مفهوم. الاستيطان ماشي؟ البعد الفكري، التسلل الفكري، ها؟ كل هذا الفكر، سيطر على الفكر. تعرفوا متى أسسوا الجامعة العبرية في فلسطين؟ 1923 24 قبل الاغتصاب فلسطين ب 20 25 سنة. بيهتموا بالفكر، فكر كويس. ماشي؟ هل هناك مشاريع تعكس السياسة الأمنية؟ منها ماشي يقول هذا شمعون بيرز أو إسحاق رابين لازم يقول إحنا لعيبة البوت شو يسموها هذه؟ السنوكرز هذه شو اسمها؟ البلياردو. تعرفوا إيش فكرة البلياردو؟ إنك تضرب أنت كرة وتضرب هي هناك وهنا وهنا ثم بالأخير أين تذهب؟ المهم تسقط في الحفرة، صح؟ يعني أنت تضرب مباشر الحفرة ولا تضرب هنا وهنا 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 والأخير في الحفرة؟ صح؟ يعني نقول إحنا لعيبة بلياردو نضرب الكرة الأولى. المهم إنه الكرة الثالثة الرابعة الخامسة كلها تدخل في الكرة في الحفرة في الهدف. ليس بالضرورة من أول مباشر، لا مش ضروري إني أنا أحقق هدفي. ممكن مصر تحقق هدفي السيسي، ممكن الأردن تحقق هدفي، ممكن بشار الأسد يحقق هدفي، ممكن العراق، ممكن أمريكا، ممكن روسيا، ممكن أي دولة. المهم تحقق الهدف تاعي. المهم ندمر حماس أو ندمر المسلمين أو نحتل الأرض. المهم من يحقق لي إياها؟ أي واحد ما بغض النظر إيش. واضح؟ فهنا تعددية المفاهيم وتعددية الوكيل اللي بيشتغل نيابة عني. آخر شيء المنهجية، يعني ما بيشتغلوا فوضى، ما بيشتغلوا بدون تخطيط، بيشتغلوا بالتربية. أول شوف اتحاد تربوي يهودي عالمي فرنسي 1860. 1860. أسألكم سؤال، أنتوا هاي مؤسسة صح؟ مؤسسة صح؟ صح؟ تربوية صح؟ مدرسة صح؟ لو سألتكم أنتوا عندهم محاضر اجتماعات؟ سجلوا محاضر اجتماعات. يعني لما احنا نجتمع في مؤسسة في كلام مش لازم نسوي محاضر اجتماعات؟ من متى فكرك أنت المسلمين يسووا محاضر اجتماعات يعني؟ كم سنة يعني؟ اضربوا لي رقم قديش يعني؟ 10 سنين 15 20 50 سنة 100 سنة يعني ممكن. تعرف أن هؤلاء المجرمين هنا الاتحاد الألياس هذا أنا قارئ في عندهم حاطط مرجع محاضر مدرسة 1860. يعني من 1860 بيعملوا محاضر اجتماعات. 1860 احنا كنا نايمين في العسل شيء. تمام؟ لاحظ عدوك كيف بيشتغل بمنهجية بمؤسسية. دول كبرى رموز رحالة بال 1910 أو 15 عملوا صندوق استكشاف فلسطين. صندوق استكشاف فلسطين يا إله السماوات والأرض. من 800 ميلادي وهم يرسلوا الرحالة إلى وين؟ إلى العالم الإسلامي من أيام حتى الأندلس. بيحاولوا تعرفوا شو معنى الرحالة؟ تعرفوا؟ إيه ترابلة مشان يشوفوا وضع اليهود في العالم وين، يستكشفهم أعدائهم شو بيشتغلوا شو بيعملوا. واضح؟ تعرفوا خلال من 850 و60 أو 900 وكذا 900 إلى 1900 حوالي 1000 سنة فوق 82 رحال يجوا بالعالم يجوا بالمنطقة كلها كاملة. 82 رحال. هؤلاء يشتغلون يعملون يفكرون. الرحالة مهم جدا. عملهم عمل. أحكي لكم قصة أنا معي حدثت في فلسطين لما كنا عمرنا 17 عاما. جاءنا شخص يعمل هيك يعني زيارات اسمه الخواجة عمر. خواجة عمر قال أنا أريد أن أحجج الناس
هو على اساس رحال يعني تورست يعني جاي يحجج الناس، عمل رحله حج الى الحج، واخذ ناس من كل قرى من 10 15 قريه، اخذ ناس حججهم. هذا كلام 66 65 66. بال 1967 لما جاءوا اليهود احتلوا الضفه الغربيه جاءهم على ظهر الدبابه قال جئناكم فاتحين. يعني طلع ايش؟ طلع ايش؟ يهودي. طلع جنرال يهودي مش يهودي، جنرال ضابط يعمل لنا رحلات حج حججنا. لاحظ كيف؟ لاحظ كيف؟ هذه انا يعني عاصرت الرجل لما جاء وكنت خرجت من فلسطين، ثم اخوان الناس شعبنا هناك خبرونا هذه القضيه، قالوا تذكروا الشخص اللي جاء خواجه عمر؟ قالوا هذا جعل جئناكم فاتحين. واضح؟ واضح شباب؟ ها؟ المنظمه الصهيونيه العالميه هذه جزء من الاساسيه، اسسوا المنظمه الصهيونيه العالميه ولها فروع واقطار في كل العالم، في كل العالم. في كل العالم. لو تعرفوا هذه بحث اخر، دراسه لحالها، اي موضوع لحاله. لكن احد ادوات الحركه الصهيونيه. الاخير مبادئها نظريه التوريث للاجيال. شو توريث الاجيال؟ شو توريث الاجيال؟ قال رب لا تجعلني، قال ايش؟ ماذا قال سيدنا زكريا؟ رب لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. الانبياء كلهم كانوا حريصين على ان يكون لديهم توريث للاجيال. ماشي؟ لماذا؟ حتى يحملوا الرساله، صح؟ كانت الدعوه الى الله سبحانه وتعالى. ها؟ واضح؟ الاعداء اهتموا بهذا الكلام، ركزوا على الشباب. ها؟ رعايه الشباب وقوانين، عندهم قانون اسمه البكوريه، الاهتمام بالبكر، الولد البكر. واضح؟ وحرفوها ووضعوا يعقوب قبل اسحاق. ماشي؟ سيدنا اسحاق قبل اسماعيل، سيدنا اسماعيل كان هو الاكبر في السن، وقالوا المقدس واللي عنده القدسيه وكذا وهالشكل منه هو اسحاق. واهملوا سيدنا اسماعيل لانه سيدنا اسماعيل هو ابو العرب. لاحظ كيف التدريس؟ ليش ما جابوا لكم شاي؟ جابوا لكم شاي؟ في شاي؟ في؟ ايه موجود.